السلام عليكم متتبعي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير. اليوم بغيت نشارك معكم طحال ديال البكري معمر بالكفته والكبده. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه. دابا ندوزو للمقادير. هنا عندي طحال ديال البكري بهذا الحجم. انا منين جبتو من عند الكزار راه حلو ليا من هنا. الا جبتوه ما محلوش غادي ديروا هنايا تحلوه بالموس وتبقاو تدخلوا الموس لداخل فاش تدخلوا الموس ديروا هكا باش غادي يبقى يتحل لكم. عندي هنايا الكفته ديال البكري، عندي هنايا 250 غرام، وعندي 300 غرام ديال الكبده ديال البكري، عندي الشحمه ديال الكلوه زليفه، عندي الزيتون خضر مقطع تقريبا هكا نص زليفه، عندي القزبور والمعدنوس تقريبا واحد 3 المعالق كبار، عندي البصله خضاريه البوارو زليفه، عندي هنايا واحد المزيوده ديال الحار اللي قطعتها على هذا الشكل. بالنسبه اللي ما تيبغيش الحار ما يديرهاش. عندي هنا الهريسه، عندي الثوم مدقوق، عندي شويه ديال الحامض مصير. هذا الحامض مصير اختياري، انا كنديرو لانه كيحيد الزفره من الطحال. وعندي هنا التوابل، عندي الزنجبيل بودره، عندي الملح، عندي الكركم الخرقوم البلدي، عندي البابريكا التحميره، عندي الابزار، عندي هنايا قزبور يابس مدقوق، وعندي الكمون، وعندي هنايا وريقات ديال سيدنا موسى وزيت العود. دابا ندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه غنبدا بها هي الحشوه. غادي نجيب الكفته غنديرها في هذا الاناء، الكبده، ديك الزليفه ديال البوارو البصله الخضاريه اللي قطعتها بهذا الشكل، القزبور والمعدنوس، ديروا تقريبا واحد 3 حتى 4 ديال المعالق كبار ممتلئه، الزيتون مقطع، هذيك الزليفه ديال الشحمه. هاد الشحمه هادي راه ديال الكلوه اللي كتكون شي شويه قاصحه، نديرو منها زليفه. غادي ندير الثوم، تقريبا واحد 6 حتى 7 ديال الفصوص، ومعلقه صغيره تقريبا ديال الحامض مسير مقطع. غندير ديك المزيوده، وغندير نص معلقه ديال الهريسه. الهريسه دائما تنقول لكم اختياريه، انا بالنسبه ليا تناكل الحار. كاينين الناس اللي ما تيبغيوش ما يديروهش. هنا الملحه غندير عيني ميزاني، المهم الملحه دائما كتبقى حسب الذوق. الابزار تقريبا معلقه صغيره، عفوا سكينجبير. الكركم عندي هنايا تقريبا حتى هو معلقه صغيره، الابزار كذلك تقريبا معلقه صغيره، تحميره البابريكا، قزبور يابس، كمون هو راه كيبغي الكمون مزيان. دابا غنخلط هذا الشيء بزيت العود،
تقريبا واحد 2 معالق كبار عامرين. هنا غنخلط بيدي، خلطوا هاد العناصر مزيان تدخل بعضياتها. حاولوا تدخلوا ديك العطريه وكل شيء يدخلوا في بعضياتهم مزيان. غتجي الحشوه على هذا الشكل هكذا. بعد ما دخلنا فيها العطريه وكل شيء غتجي بحال هكا. دابا واحد الطريقه انا بالنسبه ليا كنديرها في الطيحان. انا الطيحان دائما ديك الزفوريه ديالو ما كتعجبنيش، والاغلبيه كيعمروا الطيحان بلا ما يشرملوه. انا بالنسبه ليا كندير ليه واحد الشرميله، انا غنوريها لكم دابا. غندير شويه ديال الحامض المسير اللي بقى ليا، غير واحد نص معلقه. الثوم اللي بقى لي تقريبا واحد 2 فصوص، واحد المعلق 4 معالق ولا نص معلقه ديال الهريسه. الربع اللي بقى ليا ندير منه واحد شويه، والتوابل اللي بقاو ندير شويه ديال الملح وداكشي اللي بقى ليا من التوابل اللي استعملنا فيه. ندير لهم شويه ديال زيت العود، غادي نخلطهم كدا. وغادي نهنو مزيان بهذا هذا. ومن بعد غادي ندير فيه ثقب بالكوردون باش يدخل فيه مزيان. ندخلو شويه لداخل هكذا. طيبات ديال الحامض انا غنديرهم لداخل. وسمحوا لي نسيت ما قلت لكمش في الاول، الطيحان منين تجيبوه واحد الجليده كتكون الفوق راه هي اللي كتجيبو قاصح وكيجي زفر بها. حاولوا انكم تحيدوها، تجيو هنا للطرف وتجبدوها هكا وتحيدوها. انا هنايا نظفتو وحيدتها. حيدوا ديك الجليده اللي كتكون فوق وديك شويه الشحمه اللي كتكون لاصقه فيه، حيدوها باش يبقى لكم يجي بحال هكا ودغيا يطيب ويدخلوا الطياب وكل شيء. دابا غادي ندوز باش نعمرو. نجيب الحشوه ديالي هكا وغنبدا نعمر. بسم الله. نتوما كتعمروا نتوما بحال
نفضوه هكا باش العماره تدخل لداخل هكذا. هكا نتوما كتقادوه باش يجي هو هذاك. نقولش لكم كيجي غزال وصحي، احسن من هذاك اللي كناكلو في الزنقه. وبالنسبه لديك الشحمه الكلوه اللي درنا راه غادي نتكوه بدوك لي كيردون، وحتى منين يكون كيطيب كل مره حلو عليه وتكوه بلي كيردون. هذيك الشحمه اللي لداخل راه كتذوب وراه كتخرج على برا، راه ما كتجيش من الداخل هكاك طريفات، لا راه هكا كتذوب. هنا حاولوا باش ما يجيش غير من بلاصه وحده داير. هيا انا درت الحشوه كلها فيه. دابا غنحاول نقادو باش يجي من الداخل مقاده، ما تجيش بلاصه منفوخه بلاصه لا هكذا. هنايا انا قديتو، غنجي لهاد الفتيحه هذه. انا عندي كما كتشوفوا فتيحه صغيره ما تحتاجش انني نخيطها، انا غندير لها غير لي كوردون عويده السنان هما اللي غادي ندير ليها باش غادي نجمعهم كما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه هكذا. نجمع لي هذيك هكذا، نجيب واحده اخرى ونجمع بنفس الطريقه هكا. راه ما غاديش يتحل الا درتو فتيحه صغيره بحال هكا عند الكزار، راه ما غاديش يتحل لكم الا درتو غير لي كوردون، وانما الا حليتوه كله من هنا ضروري البرا والخيط. غنجيب كوردون وغادي نتكو مزيان هكا باش ما يطرطقش لينا. غنقلبو
و غنتكو حتى هو مزيان حتى من هنا. بحال ما هكا. انا هنا قبيله منين كنت كنحيد ليه ديك الجليده تحلي شويه من هنا، غندير ليه الكوردون باش نتفادى انه يتحل في الطياب. هكذا نجيب واحد اخر وغنديرو. دائما الا تحليكم من شي بلاصه رقعوها بالكوردون ولا البرا والخيط. ها هو وغنتك نزيد نتك شويه باش نتفادى انه يطرطق ولا شي حاجه. هنا جبت لاطه ديال الفرن، درت عليها بابي كويسون، غندير فيها شويه ديال الزيت هكا. نجيب الطحين ديالي نهزو هكذا، وغنحطو انا تكيتو وكلشي. ها هو هنايا بعد ما جمعتو كلشي تكيتو. هذا غندخلو دابا للفرن على عافيه مهيله يطيب على خاطرو. منين يطيب غنوريكم الشكل النهائي. وهذا الشكل النهائي ديال الطحال البقري معمر كيجي على هذا الشكل. انا غادي نوريكم كيفاش كيجي من الداخل. هو كيجي على هذا الشكل. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وجربوه، راه غادي يعجبكم. المهم بالنسبه لطريقه التقديم كتبقى اختياريه. انا درت هنايا غير لي طرونش ديال مطيشه وشويه ديال الفلفل الاخضر الحار قطعته هكا. هنايا درت لي كوردون بصيله صغيره مخلله، كورنيشون، زيتون. هذا هو بهذه الطريقه قدمته وانتم لكم الاختيار. خليت لكم الراحه، مع السلامه، في وصفه قادمه ان شاء الله.